معكم امثال اليوم. لكم واحد سخانة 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 بزاف لدرجة ما تصدقش. راني مدرقة النباتات تاعي لداخل، خايفة عليهم. سخانة راني دايرة الأغذية على واش؟ على جال النباتات ما يحرقوليش. راني مدخلة واحد على زوج. لكم جمعة مباركة وأيام كلها بركة وخيرات. واحد السخانة لا تطاق. اللهم أجرنا من حر جهنم، قولوا آمين. سريرة كان شفت لكم فيديو تاع الطبخ لا قالب ما كانش تفاعل، حبست مرة على مرة نديرو تدابير. السلام عليكم.